قبل لا ندخل الموضوع الاقتصادي غنزور في هذه القضيه ديال ان الاحزاب الدوله خصها تهز يدها على الاحزاب. نتفق معك تهز على الاحزاب. انا كنقول لك جميع الاحزاب راه كيمشيو عند الدوله كيحطوا المسائل ديال الدوله، جميع الاحزاب كلهم ديال الدوله وما نرجعوش لها. الا ما خلونا شيء نرجعوا، لا ما نخليو شنو لك، ما خليونا شيء نرجعوا لرئيس الحكومه السابق وعلاقته مع وزير الداخليه السابق. ما نهضرش في هذا الموضوع. المغاربه كيعرفوا العلاقه ديال رئيس الحكومه السابق مع وزير الداخليه السابق، ماشي وزير الداخليه مع الوزير البصري، ماشي مع الداخل. اذا العلاقه اذا فيما يخص السي استاذ، فيما يخص داك ديال هذه المساله ديال بنزروال في الدار البيضاء، عندما يكون هناك حدث خصنا نقلب شكون المستفيد، من هو الحزب الذي استفاد من داكشي ديال الدار البيضاء. هذاك الشيء ديال الدار البيضاء تكون زاد العداله والتنميه 25 حتى 30 عضو. اذا داك اللي كانوا وراء هذاك الشيء ديال الزروال كانوا يساعدون حزبكم. اذا داك الاختيار ديالكم انتم، اذا كانت الدوله عاونتكم علاش؟ لان باش تخرجوا الناس باش تعاونكم. اذا انتم استفدتوا منا، اذا لا انتم استفدتوا منا، وهذوك اللي داروا المسيره داروها باش تستافدوا انتم. هادشي باش داروها لان شافوا الامور غاديه في شي مكان. سيدي السلطان اللي عطاتكم الله يكمل السي ابراهيم. ما خليها هادشي فيما يخص المغرب ولاو عقوا. نجيو مثلا للقضيه ديال الحكومه السابقه، حكومه التناوب ثم حكومه عباس الفاسي. نهضروا في الحكومه اللي تكلمتوا عليها ديال عباس الفاسي. ايام عباس الفاسي كاين بترول البرميل كيكون ب 150 دولار، ماشي داك 140 واحد المره 140 90 110 مره واحده. المازوت كيشريو المغاربه ب 7 دراهم و50. عارف فين كيعرفوا المغاربه؟ البرميل في البترول ب 140 كيشريوه. حنا وصل الان الحكومه وصلنا للبرميل حتى ل 50 وكيشريو المغاربه الان المازوت والغازوال وصل حتى 11 درهم زياده على الامكانيات اللي تعطات لها الحكومه. انتم خصنا الموضوع واضح. راه المنح اللي تعطوا للمغرب من دول الخليج كثيره جدا، هي سعادات خصها تكون تساعد الحكومه على الملايير. ثم عندما حدثت الحكومه صندوق المقاصه اللي كان وصل لواحد الوقيته حتى 53 مليار وحنا ما كناش مزيان، ولكن خص تكون مسائل موازيه، ماشي غير نجيو نحبس السهله نحيد المازوت نحيد هذا نقول لي راه درت الاصلاح. ماذا هو الاصلاح غير نمشيو نصبح من الجيب المواطن. اذا حيدنا المقاصه وربحنا فيها. شحال ربحنا فيها؟ امكانيات كبيره جدا. ربحات الحكومه اكثر من 30 مليار درهم. انا كنقول لك الاستاذ دابا في هذه المسائل اللي كاينه يمكن يوصل هدا برميل البترول 180 دولار. هل الحكومه اللي كانت كتجمع يقبضها 30 مليار من جيوب المواطنين من حيث المقاصه، واش دارت شي صندوق اللي غدا ولا بعد غدا يكون البترول ب 150 ولا 180 دولار؟ عبد المشاكل اللي كاينه في الشرق الاوسط الان، واش عندها امكانيات اللي تدخل؟ واش بتبيع البترول، واش بتبيع المازوت، وتبيع ليسانس المغاربه ب 4 ريال؟ اذا هذا هو الافق. الحكومه ما عندهاش افق، ما عندهاش تفكير. كدير وجوه كيقولوا الناس. علاش حنا كنوجدوا الانتخابات ما نهضروش على صندوق، على التقاعد اشكاليه كبيره جدا. التقاعد المغاربه غدا واش عباد الله الحكومه تجدوا وهذا التقاعد كيتجرجر. ولكن انتم دروك بحال الحكومه مسؤوله سياسيه، راه جا الدستور ديال 2011 راه ما نقارنوش الحكومات الان مع الحكومات الاخرى. هذا الدستور اللي عطى الحكومه كذا حكومه سياسيه منبثقه الى اخره. اذا هذه الحكومه يجب ان تاخذ هذه المساله بعين الاعتبار، ماشي هي تخاف من السوء كنقول لك هذا الشيء سوف يؤثر عليه في الانتخابات. الحكومه اللي هي متزنه تاخذ قرارات قويه ولو انها تمشي في اتجاه الشعبيه. ما يمكنش الدراسات من وقت حكومه يتفق معك التناوب، وهما عندهم الدراسات اللي كتقول لهم في هذه السنوات افلاس. هذوك علاش هذه الحكومات كلشي الحكومات لا ماشي انه يدير الاصلاح مازال ما داروش. علاش ما داروش؟ فين داروا؟ راه اليوم في 2021 هذا الاصلاح داروا باش المواطن. ثم الاصلاح راه الاصلاح شنو الاصلاح؟ هو باش نمشيو في قطبين، قطب ديال عمومي مع قطب الاخر ديال الخوارج. هذا هو اتجاه الاصلاح. واش دار هذا الشيء؟ مازال دار. غدا من دابا عام ولا عامين 3 سنين غادي تحل مشكل كبير جدا
راه الناس خصهم يشوفوا الافق. المشكل كبير جدا فين نديرو غدا، اش غيديروا الناس غدا؟ راه بقى السوق ما بقاش يتريان، راه دابا عاد غيبغيو نجيو ما فهمتش ابن غنتسناو حنا واش المعارضه؟ المعارضه ما عرفتش، راه ديك المعارضه لم تعطى لها الامكانيات، ثم كذلك فيما يخص المديونيه. انتم جبتوا عندكم الحكومه عندها الشتاء تقريبا عطاها الله مزيان الحمد لله، وحنا بغيناكم تنجحوا. كاين الشتاء، كاين الملاح ديال الخارج، كاين حد اللي يدعي للشتاء يا ربي تكون لا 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 غير مسلم ماشي مغربي. اذا كاين الخليج اللي عطاكم امكانيات كبيره جدا من الملاح، كاين كذلك الاستدانه. واش عباد الله كتعرفوا على انه وصلنا ان الحكومه اغرقت البلد في المديونيه؟ واش فراسكم على ان كل مغربي واخا تزاد غير الصباح اليوم المغربي تزاد اليوم راه كتسالو المؤسسات الماليه كتسالو مليون ونص، اي مغربي يتزاد اليوم كتسالو مليون ونص. علاش؟ انتقلنا من من مديونيه من 331 مليار درهم في يمكن 2011 كانت 331 مليار درهم. الان وصلنا 1046 مليار درهم. شكون ما يخلص هذا الدين؟ وفين مشى هذا الدين؟ يكون مشى هذا الدين مشى للزينات اللي يخدموا، مشى بالخصوص. انا راه ما كنتيق على ان كيمشي للاستثمار المنتج. عشان المستثمر المنتج هي العاليه كلها لا المستثمر هذوك الاوراش ديال جهات الملك، لا اوراش ديال الملك، اوراش ديال الملك الله يخليك باش دير لا اسمح لي اذا هاد التمويلات واش كاين جوج تاع هاد ولا لا هاد الا غيقولوا هذه حكومه ولا الله يخليكم علاش كيبيعوا الاوراش؟ خلينا نشرحوا سالي باش نشرح لي شنو هو الاوراش ديال اللي هو كيقودوا جهات الملك. والاوراش اللي ما كاينينش لان الملكيه الملك ما كيشوفش 5 سنين، كيشوف 40 عام 50 عام استمراريه، وبالتالي ما كيشوفش اذا الاوراش ما كتكونش غير حكوميه، ولهذا ما تكونش عليها. هادو الاوراش راه جايين من الحكومه التويزي الله يخليك خلينا غادي لا انا السؤال الله يخليك سؤال غير سؤال واحد اللي غنسولكم غنسولكم سؤال واحد. واش انتم راضيين كبرلمانيين راضيين على الصحه في بلادنا؟ واش راضيين على التعليم في بلادنا؟ واش راضيين على التشغيل في بلادنا؟ صافي غيجاوبك ملي تجي تفضلي يا استاذ.